تحياتي لك ابراهيم من استاد الاسكندريه مستر باتريس كارتيرون المدير الفني لفريق نادي الزمالك كابتن احمد شعبان المترجم الخاص لمستر باتريس. بالتاكيد فوز مهم لازم اهنيه عليه طبعا النهارده وهنيه على اداء الفريق. واضح جدا المعسكر نادي الزمالك في برج العرب كان مؤثر ايجابيا في اداء الفريق خلال هذا اللقاء خاصه في الشوط الاول. Ça se voit qu'on a bien travaillé dans le stage et ça se voit sur notre performance qu'on a pris tout le bénéfice du stage. Qu'est-ce que vous en pensez de ça ? Ouais, on a travaillé très dur. On sentait que le staff a tout donné, que les joueurs ont tout donné. Il y avait beaucoup de fatigue, mais par contre, c'était très important de passer par là pour que tous les joueurs soient physiquement au top pour à la fois préparer cette fin de saison, mais préparer la prochaine saison également. En tout cas, je suis très très heureux ce soir et très fier de l'état d'esprit et de la qualité de jeu. طبعا هو يعني المعسكر ده كان معسكر اعداد لبقيه الموسم وللموسم اللي جاي. الجهاز تعب جدا في الشغل مع اللعيبه واللعيبه تعبت كمان قوي. الشغل كان يعني كان شديد الفتره كلها عشان تخلي اللعيبه كلها بالمستوى البدني ده عشان نرفع المستوى البدني للعيبه عشان يقدروا يكملوا الشهور اللي جايه كمان. هو مبسوط جدا بال يعني باللياقه البدنيه اللي وصلوا لها اللعيبه وبالاداء اللي كان موجود النهارده في الملعب. الشوط الاول كان اداء جيد جدا، كان 3-0 كانت نتيجه كبيره، ادت اريحيه بشكل كبير جدا. اشرك عمل روتيشن مع اللعيبه اللي بره كمان اللي كان ممكن يحتاجها خلال الفتره اللي جايه. سي 5 جوار كي زون جوي كاس فوزون بونسي دو سا اوسي. اه بس سي لوجيك اون فا جوي تو لي 3 جور دونك سي نورمال دو بونسي ا سورتو كان اون مين 3-0 كوم سا سي نورمال دو دوني دو تان دو جو ا سو كي ان اون بيزوان دو فير سوفلي سو كي اون ديجا بوكو دوني. طبيعي احنا هنلعب الماتشات اللي جايه كل ثلاث ايام ماتش او كل يومين ماتش، فطبيعي لو السكور يعني لو السكور خلاص في فرق ثلاثه وفضل وقت قليل او حتى وقت كتير اللعيبه اللي موجوده كلها على اعلى مستوى. هي مش فكره تجربه، هي فكره انه اللعيبه كلها محتاجه تاخد عشان تاخد فرص وتاخد دقائق عشان تقدر تكمل بعد كده، والناس محتاجه تريح عشان الماتشات اللي جايه كمان. الدوري خلاص الامور بتقل، المباريات بتقل، ست مباريات الامور بتتصعب على الاهلي وعلى الزمالك ايضا. شايف الفتره اللي جايه ازاي؟ المباريات اللي جايه ازاي خاصه عنده مباراه مهمه جدا مع نادي الاتحاد الاسكندري هنا على ملعب استاد الاسكندري. ici on va jouer le 10 contre الاتحاد et c'est un match très fort. tout chaque match est une vraie finale pour les deux équipes. C'est effectivement un magnifique final. C'est extraordinaire pour toute l'Égypte et pour le championnat d'avoir deux équipes aussi fortes au même moment et c'est formidable à vivre déjà pour nous. C'est une grande motivation. Et après, on va bien sûr tout donner pour réussir un exploit monumental. طبعا كل مش ماتش الاتحاد بس، كل ماتش هيبقى نهائي للاهلي وكل ماتش هيبقى نهائي للزمالك برضو. يعني يبقى عندك الفرقتين كده اخر ست ماتشات ماشيين راس براس وماتش بماتش هيفرق وكل نقطه هتفرق. دي حاجه حلوه جدا لمصر كلها والناس كلها تتفرج على الفرقتين بالمستوى ده. وبالنسبه له دي خبرات هو يعني بيعيشها ومستمتع بيها جدا ويأمل ان هو يقاتل هو وفرقته لحد الاخر. فنيا متاكدين ان هو شغال كويس فنيا وكويس جدا كمان خلال المعسكر، لكن نفسيا مع اللعيبه في ظل ضغط المباريات وضغط النادي الاهلي من الجانب الاخر ازاي يتعامل مع اللعيبه نفسيا لانه تخطم هذه المشكله؟ pour qu'il puisse gérer la pression de la compétition et le fait qu'on joue tous les 3 jours. Bah c'est en protégeant les joueurs. C'est vrai qu'on va passer beaucoup de temps en mise au vert ensemble jusqu'à la fin de saison. Les joueurs sont au courant. Il y aura très peu de repos. C'est à force de passer du temps ensemble, en étant en discussion, en étant en récupération, en étant en concentration, qu'on se donnera les meilleures chances de ne pas subir de baisse de régime. طيب طبعا يعني الفكره كلها في ان احنا هنبقى الفتره اللي جايه في معسكرات معظم الوقت واللعيبه عارفه كده، يبقى في عدد راحات قليل، فاضل ايام قليله على نهايه الدوري ونهايه السباق. فاهم حاجه ان هو هيبقى بيحمي اللعيبه وعلى طول معاهم وعلى طول بيتكلم معاهم ودايما يعني مأكد على الاستشفاء بتاعهم والراحه بتاعتهم، هي دي اهم حاجه الفتره اللي جايه. بارك له على الاداء قبل ما بارك له على النتيجه. فور لا بيرفورمانس افون ريزولتا. شكرا. زميلي العزيز ابراهيم ده كان لقاءنا مع مستر باتريس كارتيرون المدير الفني لفريق نادي الزمالك من هنا من استاد الاسكندريه بعد الفوز على فريق غزل المحله ب3 اهداف مقابل لا شيء. اعود لك زميلي العزيز ابراهيم مره اخرى واستاد مصر.